وين يسكن، والله ما دريت، بريطانيا لا مش عارفه وين يسكن. واحد السيد يقول انا نسكن هنايا، ولا ما عرفتش اسمه الجمعي ولا ما عرفتش. انا ثاني مزروبه، بغيت نحيه حتى نحرقني. والله ما دريت به هذاك السيد شا يسموه، الجمعي ولا ما واحد الاسم هكا غريب، نسيت كيش يسميوه. والله ما على بالي. دار هكا وضحكني. Voilà، دركا نبداو الحميص نتاعنا. غنخبيو اللحم، نخبيو تاع اللحم هذا باش محتاجه هذه بالنمري. Voilà بالنمري، وانا قلت له الجمعي لا يا parce que شفيت باللي هكا عنده i هكا à la fin بالنمري. Oui. ندير هاد الحميص تاعي او يتشربع. نزيد sachet. الشوربة انا كاين. وعليكم السلام ورحمة الله. اعطيهم بالمقادير، والله ما درتها بالمقادير، والاخوات راهم حاضرين باللي انا ما نديرش بالمقادير. الملح وما درتلوش المقدار، ما درت مقدار في والو. ها من الاخوات اللي هنا يقولوا لك لاني درت كل شيء في ال live وما زلت ما كوبيتش ال live. الاخوات ياكدوا لك باللي درتو بدون مقادير. درت هكاك في خطيه في صرعيه، درت الملح، دير هذاك، درت كي زمان، درت كي زمان مدام، درت كي زمان. نشللها من اللحم ونجيبها باش دركا au même temps نصبو تلي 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 مدام. اوه الشريبه تاعي كي جات زينة. اوه نزيد لها شوية تاع ميها، جات خاثره بزاف. جات خاثره. نزيد لها كاس واحد برك، زاد شوية خاثره. Voilà الكاس هذا tip top. خليها تغلى شوية هكذا، غير شوية. قاعد درت لها الماء ونروحو هنايا الكسرة تاعي راهي طيب. دركا نجيب هذا ونبدا بالخف ندير الحميص، ياك نديرو الحميص بالخف، طاف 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 طاف، نديرو الحميصه ونديرو كاع حنا في هذا الصحن، ومن بعد غير نطيبوه، نطيبوه فقط، ولا نديرو في الطاوه direct اختي. علاش انا نديرو في الطاوه؟ Parce que نطيبو في الطاوه. هكا vite fait bien fait. نكملو الحميص تاعنا. الكسرة راهي دايرة، نبداو نخدمو الحميص تاعنا، الفليفلات. ديري لي pub لل site عندي، نخدم في العراس. حبيبتي انا الحاجة اللي ما نعرفهاش، عفوني من هاد الخدمات البنات. نرجع les publicités ونرجع خويتك الخدمة، الله الله، الدراهم الدراهم. بصح وشنو الحاجة اللي ما نشوفهاش اختي؟ سمحي لي ما نعرفكش وين عن بالي كيفاش راكي ديري في العراس اختي. انا والله ما ذقتش الماكلة تاعك صاحبتي. والله كاين بعض من الناس surtout العراس، والله غير يكون الناس محتاجين دراهم وكل شيء، كي ديري publicité الحاجة ناقصه الناس يدعيوك دعاوي شهر رمضان. انا ما نعرفكش، نهار نعرفك اختي ندير لك surtout الماكلة العراس. حبيبتي العرس راه تيكا وترشيقه، راهي بقرة وبنتها مدام، ويلقاو ماكلتك ناقصه وبعد نعشي في حل وربط. دعاوي الشر ما نقدرش عليه، باغية نخدم OK، بصح حاجات كي يكون ناقصه falso non non madame non. ديري انتي بغيتي تكتبي كتبي انتي لعمرك، انا ما نهضرش parce que ما ذقتش. و des fois ما تقولوش زعما ما ذقتش، des fois ولا غير ندير للناس باطل من تعجبني حاجة وكلشي نقول خلي خويتي مين داك الدراهم شابين البنات، ما نكذبوش الدراهم شابين وملاح. ومين داك اختي قالك خدم اليوم وخدم الغدوه. يا خلايا بعث لي ابو احمد بغى يلعب معايا الجولة. حوجي انا على ابو احمد. ابو احمد الناس راهم يخدموا لبرا، تقعد لهنا بالجولات وتزيد تبعث للنساء في رمضان العظيم باش يلعبوا معاك الجولات. يا ابو احمد راك اب خلايا. بغيت احمد غدوه يعايروه الناس يقولوا باباك طلاب، على الاقل كيقولوا له امك طلابه وليا، ما تخرجش على باباك طلاب. لا لا ابو احمد لا لا، وين تعرفني انايا تبعث يا ابو احمد؟ وين تعرف جد بابايا؟ وين التخاصه الزايدة؟ وين ابو احمد؟ تبعث الام يوسف، وهي قاعدة تطيب وانت قاعد نهار وطول معاه تتجول في الجولات، تطلب لي في الحجر والورد، او الربيع دوك نقطف لك الورد ونبعثه لك وما تبعثليش الجولات، دوك نقطف باطل، نقطف لك النوار من برا من الجنان، نقطف لك bouquet تاع نوار وخطيني. تبعثليش يا ابو محمد. كون بعثت لي ام محمد صحة، ابو محمد يا بعدا هذه الثقة بالنفس. ابو محمد الله يتجول دركا ما صبح ربي، الناس راهي بالا وبيوش يتخدم، وانت قاعد نصبح على المتجولات شومي الاخرى. خلاص روح تصبح على الاقل تجول العشية. هذا هو اللي قال لك انا ندير جولة matin midi soir، صارت له كيما Doliprane. لا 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 لا، ومرا معليش او راجل. ربي يهديك يا ابو محمد، ربي يهديك. انا مرا ما نديرش الجولات، وينك يا اب؟ مرا وراني طايحة ونيضه نوضه، نخدم publicité وما نديرش الجولات ونطلب في الناس publicité وما نديرش الجولات ونطلب في الناس publicité. على الاقل نتعب عليها وكل شيء ونجيب دراهماتها ونجي ندير لك انايا، نقعد انا في كرسي نحرقص ونبرقص وندير الماكياج وندير rouge à lèvres وندير كل شيء ونستنى انا في ابو محمد يجي يتجول معايا. خدمة الذل هذه، هذه الخدمة تاع الذل. لا يا ابو محمد انا لا استطيع للذل، الذل ما نقدرلوش انايا. non غلط في العنوان. سامية راهي vrai طايحة بها، بصح jamais ندير لك جولات. كانت بزاف طرق يجيبوا منهم الناس الدراهم يخدموا، ماشي نجي نقرص لك انايا في كرسي ونبقى نستنى وقتاش الناس تلو عليا الورد ونقول احباب ربي ورد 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 ورد. خاطيني اخر همي هما الجولات، ما نجولش من نموت. نطيح ونوض ونخدم. Groupe ممنوع التصوير في العراس. Groupe ممنوع التصوير في العراس البنات، هاو هذه هاي تحط groupe ممنوع تصوير البنات. هذه اللي راهي حابة وراهي عندهم عرس عن قريب، راهي ت commenter البنات، راهي ت commenter خواتاتي، قالت لكم groupe ممنوع التصوير. ها الناس اللي تبغي تخدم، الله يبارك، تبارك الله. Groupe ممنوع التصوير في الاوراس البنات، في باتنا. هذه اللي راهي محتاجه وعندكم عرس ولا على الاقل ديروها. الكسرة تحرقت. لا حبيبتي، هاكي مع سامية الشاويه، عمري علاه، هاكي مع الشاويه. ها حبيبتي قالت لها كسره تحرقت. سامية تخلي الكسرة تتحرق، يد لهنا ويد لهيه، يد هنا ويد لهيه، يد هنا ويد لهيه. انا ندير لك في الحميص مدام. ها هو دخلت يدي البنه. يقول لك اخي احنا بكري امهاتنا اخي كي حاجة كيدخلوا فيها اليدين صاحبتي كيفاش تجيب لينا، تجي البنه البنه. توحشنا الكسرة والضحك حبيبتي. داري مشرحه، كلشي تشوفوه اللون تاعو على طبيعته. الله الله، عندي طاقة بوعرضين، ضو ربي طالع عليا. مدام كلشي نوريهولك عن قريب مدام، نعيدو مع بعضنا عندكم. اوه صحة يا سامية الشاويه، طيب يا سامية الشاويه طيب. حبيبتي واحدة الشريبه، ها درت كوكوطه تاع الشربه، والله ما على بالي مسوسه ولا لا. نخليها هنا حتى نكمل هادو، حتى نكمل هادو باش ما نديرش خلوطه في جالوطه. نقص هادو نخليها au même temps طيب، تبقى لي غير تليتلي hop تليتلي، نغسل الميعنات نكمل نخرج. هاي الكسرة حبيبتي، ها هاي الكسرة مدام طابت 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 حبيبه طابت. هاي الكسرة الرابعة، نزيد نلوحو الكسرة الرابعة. الكسرة الرابعة، ها حبيبتي، ها هي الاولى. ها دوك درتها صغيرة، ها هاي الاولى مش محروقة، وها هي الثانية مش محروقة، وها هي الثالثة مش محروقة، الرابعة راهي طيب، الرابعة راهي طيب، والخامسة دوك تتقرص حبيبي، تتقرص. هيا نديرو قريصه هكا ليوسف كيما عودتو، هادو قريصه تاع وليدي، دائما كنت ندير له قريصه صغيرة وكان هو اللي يعاوني في الطياب. اختي اليوم ثاني درت له قريصه، بالقريصه تاع وليدي الصغير تاع يوسف. نقرص هذه كسره وندير له القرصه على التالي. نقرص هذه، نكمل الحميص هذا الزوج، نخليه يطيب الحميص. وين تسكني؟ في مات ولا تسكن عمري؟ عمري وين وسيلة سالت أثر فيا، ندير لها وقع اللي بغات وخلوها ليا، يا ندير لكم واش بغيتوا وخلوها ليا. نكمل هاد الفليفلات. فليفلات برك هادو حاضرين، ونقص الحميص تاعي، نزيد نقص لها هادوك الطميطمات، ندير لها شوية تحت الزيتون، شوية ملح، hop حطها طيب الحميص تاعي. ومن بعد نوليو ننصبوا التليتلي ياك. ن couper live واقيلا وندير live وحدو تاع التليتلي، ن couper ونعاود ياك، ما يجيش live طويل. Tes enfants sont loin chez toi؟ Oui يفطروا سمسومه، حنديهم عمري، نديلهم ولادي يقراو، راح نديلهم حبيبتي، نديلهم، ندي لوليداتي ياكلوا. نصفيه اليوم البنات نسيتو. انا ما نشتيش نحي العادات والتقاليد اللي كبرنا عليهم، حتى وراني في محنة وراني بعيده، بصح وليداتي لازم ندير لهم اجواء كيما كي كنت في الدار. النصفيه حنا نديرو حاجة تاع العجين. Alors درت شوربه، درت لهم بوراك، درت لهم الكسره، وراح ندير لهم التليتلي. دركا التليتلي تاعي راه déjà راه مداوي، غير نلوح برك نزيد لهم شوية حميصه و c'est bon. نفرغ الشوربة parce que ما عنديش مرميطه وحده. الماعن نصهم كي كنت ندي لهم الماعن عندهم، امريت عند الاولاد المرامط وكل ندير لهم حيره محكموها. اليوم نجيب ميعناتي. Alors وانا عندي déjà الحريره هنا في الدار. Alors نخلي حبر شربه حبر اليوم برك شهيتها، وندي لوليداتي الكوكوطه نفهمها كيفاش بنتي كيفاه دير في الفريجيدير، ويجبدوا هكا يسخنوا على الاقل تقالهم، parce que انا في ال week-end عندي خدمة في داري، وليداتي على الاقل ياكلوا في الدار باش يسحروا فهمتوا، حتى نتجمعوا مع بعضنا ان شاء الله. بصح باش نسمح فيهم ما نسمحش، وليداتي ياكلوا في رمضان العظيم، والفين بمهم معاهم مانيش معاهم، بصح jamais ولا ندخل وليداتي بحاجه. شوفوا الكسرة كي نقلبها، شوف شوفوا شوف تهبل. Hop نقص هادو فليفلات، ندير لهم شوية سخفوا على الحميص، سخفوا على البوراك. البوراك راني وجدت la farce، دوك نديرها فارسيها. ننصب d'abord تليتلي تاعي vite vite. دركا ندير هذا الطمطومات وخلاص، والحمد لله. كسرة هاي طابت خلاص، هذا مكان البنات والحمد لله. ما نحبش ندخل، بصح هو ياكل باين ياكل معانا. نعرف اختي normal، انا رمضان انا ما نحكمش. انا شوفي انا انسانه في رمضان شتي نخرج الماكلة، ولو كان يكون عدويا يذوق من ماكلتي ça me fait plaisir، فهمتي حبيبه؟ Ça me fait plaisir عادي. انا الماكلة برك ما نحكمهاش، الماكلة ما نحكمش، يدي دائما زايدة في الماكلة، normal عادي normal. انا ما نخممش هذيك la personne ياكل ولا ما ياكلش، المهم نخمم باللي انا ربي راه منجيني من المصائب، c'est déjà pas mal اختي. واي حاجة تخرجيها ولو كان عند القول راح تنجيك من المصائب. راني قلت لك تشوفوا انا حياتي كون نحكي لكم بالدقيق كيفاش يصرى لي، كيف يخرج لي يخرجني ربي كي الشعرة من العجين، ما تامنوش عقلكم، اقسم بالله العلي العظيم والله. مع اني من ذاك والله لا مقصرة مع ربي سبحانه، بصح القلب يعلم به الا الخالق، القلب يعلم به الا الخالق ربي سبحانه. يديني شليه حتى وتلقاني في اعز الطيحه تاعي راني فرنك ما نسعاه، تلقاني والله هذاك الخير لا نديرو قسما بالله. غير الخطرة هذه والله لا، وانا درك تخيلوا راني دورو ما نسعاه وكل شيء، غير سمعت المسجد راهم يلمولو باش يرينوفيوه ولا ما فهمتش راح يديروا، قلت نبارتيسيبي، وعاداك راني فرنك ما نسعى قسما بالله، لا فرنك ما نسعاه والله. راكم تعرفوا تشري كارلا تشري هذه تشري هذه، فرنك ما تسعاش. ومين سمعت رامي بارتيسيبي normal بارتيسيبي ولو كان ب euro même بحاجة قليله عادي، المهم راك هذه يقبلها لك ربي، parce que غير ربي اللي راهو عالم بك واش راهو عندك. بارتيسيبي عادي، مين نسمع نقول معليش سامية بارتيسيبي تلقايها ولو كان 10 euros 10 euros madame 10 euros، مين تسمعي لمو في المسجد ولو بارتيسيبي، مش obligé لازم تمدي 1000 اورو ولا بزاف، المهم نحيها عطابري هذاك الدورو ماهوش عندك، وبارتيسيبي في الحاجة تاع الخير، بارتيسيبي فيها ديما. ربي هو اللي منع عليك المصائب، ربي هو اللي خرج وجهك للضوء، فهمتي؟ والله ما سعيت وقلت معليش، قلت خلايا هذا مسجد حنايا على هذا ما خسرنا، نحيها على فمي ولو كان نطيح عادي. تقولي يا سامية راني في محنة وراني مازالت لي الكوزينة مازالت لي هذيك، عادي والله لا يعوضك ربي سبحانه. حنا الجامع هذاك الهيت وين راهم ولادي؟ راهم يديروا فيه، راح يرينوفي ولا حيشريو، ما فهمتش واش راح يشريو له en tous les cas ما فهمتش. المهم سمعت بلي راهم يلمولو، كي راهم يلمولو بارتيسيبي اختي عادي مسجد. Après انا حاجة فيا الشابة، حاجة فيا الشابة، عن بالي بلي بزاف ناس يقولوا oui كانوا اللي يسرقوا كانوا اللي يهزوا، انا الحاجة فيا الشابة والباهيه. انا انسانه كي نمد الحاجة هذيك انا ما نرجعش على ورايا، مانيش من le genre اللي نعس وشراو ولا ما شراوش، داو ولا ما داوش. انا حتى ونسمع بهم يتسرقوا يا بالذات والصفات j'en ai rien à foutre، لانه الخالق ربي سبحانه على بالو انا النية تاعي وين راح. انا مديت للمسجد، داوهم هما، je m'en fous. اش دخلني انايا؟ من انا ما كاع ما نرجعش على ورايا، وكي نمد حاجة ما نرجعش على ورايا ونحوس عليها يا وعلاه وكيفاه وداروا. Je m'en fous، je m'en fous. عمبالي تقولي يا سامية كانوا بزاف les، je m'en fous، moi c'est pas mon problème. انا حاجة خرجتها للمسجد وربي سبحانه على بالو، وبخينا je m'en fous. واحد يدي العمر وانا علاه؟ Je m'en fous. ما داريش ليا اللي دا العمرو. اللي يسرق البيت الله، عم بالكش معناتها اللي يسرق البيت الله ولا بصح وشي هو؟ انا الصدقة عند ربي سبحانه راحت. Après هذيك الحاجة تشرات ما تشرات، j'en ai rien à foutre. هذا للناس، مع انه بصح المسجد تاعنا انا على بالي بلي الناس اللي راهم حاكمين وناس اتقياء، ناس يعني تاع ثقة وناس الحمد لله يا رب العالمين، mais on sait jamais. يعني كان وحده تجي تقول لي مثلا المسجد غادي يسرقوا فيه مثلا ولا، je m'en fous، ça me regarde pas. هذه الحاجة انا jamais ندور على ورايا ونشوفهم ولا نسقسي ولا نناظر واش كان واش ما كانش. La seule fois شفيت طعف كان وكانت سرقات، خطره نشفى عليها، مديت تاع تركيا هذاك الزلزال، مديت somme d'argent كبيره، وهذاك السيد هذاك مسكين وانا مديتو تمام، مديت له هكا somme d'argent كبيره، وكي سمعت به تزيري قلت له هاك خويا شري لي هذا هذا هذا، وبعثهم لتاع سوريا وتاع هذوك هذاك الوقت تاع سمي لي خي الزلزال تقاس مع سوريا وتركيا، تشفاو. هيا داك السيد نشفى عليه، بقى يمد لمرتو ويقولها بعثي لها، وهذاك الامام يقول للسيدة سامية ها واش لك منه، وانا نقول لهم انا مانيش حابة كاع هذا ال justificatif، انايا je m'en fous. انايا واش شريتو بي وصلوا ما وصلوش، انا النية تاعي راحت. Après j'en ai rien à foutre. قلت له خويا انا ما تصور لي ما تبعث لي ما والو، نيتي خلاص مديت لولد بلادي، ça s'arrête là. امنتك انت وليد البلاد، c'est bon. ما نحوش نفهمو راحوا دراهم واش داروا، وصلوا ما وصلوش، je m'en fous. وهو ولد ناس، يعني بغى ي justifier لي، بغى يوري لي، mais كاع انا ما نحوش نفهم jamais. كي نمد حاجة نمشي، ما نزيدش كاع ندور على ورايا داروا بيها وراحت وين جات، ما نحوش. كانوا ناس يمدوا حاجة ويبداو وريلي وما شفناش وسرقوا rembourser لي. Non، انا مانيش من هاد، الحمد لله يا ربي، في هذه انا خاطينه. انا نمد الروح ما نزيدش نعاود ندور، ندورش على ورايا ابدا. ندير فيها شوية تاع ملح ونحط الحميص تاعي يطيب. الحميص تاعي يطيب. الحميص تاعي يطيب. الكسرة نقلبها bloquée. شكون bloquée؟ شوف شوفوا الكسرة، شوف دوكا نقلبها الجهة اللي من هيه. واش راح ندير؟ نجيبو باش نفرغو، bien sûr نفرغو الشوربة باش ننصبو تلي تلي. نجيبو باش نفرغو الشوربة. واجد من الموجود البنات، ما عنديش شحال نفرغها هنا parce que لما عند ولادي اليوم لازمني ن récupérer le maximum تاع الماعن parce que ما عنديش هنايا، كلهم عندهم. لازم نشري حيه فاش ندير. دركا نفرغ الشربه، جات الله الله، جات تهبل يا خواتاتي. تشوفوا bloquée اللي راهي commenter بعلم اسرائيل، خلايا قولوا والله راهي commenter بعلم اسرائيل. Bloquée اللي راهي commenter بعلم اسرائيل، وراح نلقاه تبرادي، وراح نلقاها انا دركا. Oh là là، bloquée شكون هذا؟ ويناه؟ هالسنة الله لا شتو كفا مواسي. ها هو شي واحد الكلب شيطان طراك مشي لا طيب. بلوكيتو البنات، بلوكيتو خلاص بلوكيتو. شوفوا الشربه كيفاه جات، جات تهبل. جات تهبل الهبال. دركا. نغسل كوكوطه. شوفوا البنات، شوف شوف شوف، جات تهبل تهبل. دركا نغلق عليها، نحطو ليه هذا، من بعد راح نديه. استناو نغسل هذا، نروحو نحطكم منه قدامي. هذا الحميص يطيب. نحطكم منا البنات، نغسل هذا بزاف الشربه. هي ولادي انا مانيش نروح لهم في ال week-end، عندي خدمة، نكمل salle de bain تاعي في ال week-end. انا ولادي من بعد واش راح ياكلوا؟ واش راح ياكلوا ولادي؟ انايا شوربة نخلي شوية ليا ولادي، نخلي لهم على الاقل 3 jours يديروا في الفريجيدير. نغسل لهم اللي طيبت فيهم. دركا بقات لي غير كسره، نزيد اللوح الاخرى. تليتلي دوك نطيبو فرات، تليتلي ثاني ساهل، نحي كاع الماعن هادو، نفورمي البوراك، خلاص c'est bon، ça s'arrête là. الكسرة تاعي دوك طيب. نحي الكسرة البنات، نحيها ونلوح وحده. كيما راكم تشوفوا هام الكسور تاعي. ها ايه غادي نسيت لها الاخر، نسيت لها الثوم، نجي نرحي لها الثوم، نسيت الثوم. دوك نحط هذه في الخلاط، دوك نرحي شوية ثوم الحميص طيب. وانا نقول واش نسيت الثوم، اهم حاجة ما يكونش الثوم، ما يكون ما يتسماش حميص. نتوما كاع ما ذكرتونيش بلي لازم الثوم. نحط هذه برك تتقلى. Voilà، هنا راني déjà الدوايات complet نتاع دوكا نحطها تتقلى. نروح نقشر الثوم. Voilà، هذه فيها كل شيء مداويه. ندير عليها شوية تاع حميصه. نروحو هنايا ندير شوية ثوم، شوية حميصه لتليتلي. هنايا كملت، بقات لي غير طريصه صغيرة وفقط. لما عند تغسلو، الشربه طابت، البوراك دوك نفورميه، كسره طابت، تليتلي دوك نحطو يطيب. وربي ورحمتو البطاطا تاع تليتلي قشرتها، وندير شوية تاع حميصه. الحمد لله يا رب العالمين، ربي وفقنا. واش درتي في كوكو؟ درت اللحم، البصل، الثوم، الطماطم، الملح، راس الحانوت، الفلفل الكحل، داويتها مداويه قاضي حاجة مداويه. طاجين شريتيه بقدا 350,000، 350,000. هالشومي تليتلي ثقيل، ولادي طلبوها عمري، ولادي طلبوها الكبده تاعي. واليوم ما تنسايش، اليوم رانا النصفيه، لازمتنا حاجة تاع العجينة الكبده. درت لها شوية، نقفل عليها الكوكوطه وندير شوية الثوم نتاع الحميص. هذا بالك نسحقوه من بعدا encore. الحميص راه يطيب، نروح نرحيلو شوية سنينات ثوم. درت له شوية تاع طماطم تقلى باش نحي l'acidité هذيك. دركا ندير شوية الثوم. يا خلا يا عبد المالك حوجي. ده عبد المالك نعرفه، بصح سمح لي خويا والله ما نقدر نطلع معاك، نعرفك في الواقع، في المواقع نحشم. هذا يخدم في ال consulat، بصح سمح لي خويا انا ما نقدرش نطلع معاك، انا اصلا على بالكم بلي انا ما نطلعش مع الرجال. ما نقدرش انا نطلع مع الرجال، لا استطيع. امين تيتي، الشاب امين تيتي، كي راك خويا؟ شحوالك؟ الاغنية تاعك التالية والله لا عجبتني، عجبتني الاغنية تاعك التالية. انا نطيب باش ندي الاولاد خويا امين. بكري هذاك ياكل معاه، واخا قتلتيني الظهر. سكتي عليك ودخل معانا الشاب امين تيتي، تقولي لي بكري هذاك ياكل معاكم. اسكتوا ما تباتلوش بيا قدام الراجل براني. اسكتوا من بعدا نتحاوروا على هذاك اللي رانا لا راكم تهضروا عليه. من بعدا بعد الفطور نتحاوروا عليه حوجيه. انا دوك تبهدايل. شفتي الكسرة كيف طابت؟ ها ها، هذه الكسرة الاولى، هاي كيف طابت. ها الكسرة الاولى، هاي الكسرة الثانية كيف طابت. ها الكسرة الثالثه، ها ها هي كيف طابت. الكسرة الرابعه، ها الكسرة الخامسه، ها هاي الكسرة الخامسة راهي طيب. طاجي مشيتي من الجزائر شي عنده عام، جده وجدي من تشرى. قالت لي غير دركا الكريسه تاع وليدي c'est tout. الكسرة كملتها. ها في جرتكم هزيت الثوم، هيا قولي وين درتها. ها يا سلامات يا سيدي، لقيتها، سلامات. عند صاحبتي ما عندها والو، حندير لك شور هنا. البنات انا مانيش في داري، راكم على بالكم بلي مانيش في بيتي. واش كان راه كان. شاطرة شاطرة خويا امين شاوي. واش درتي الفطور؟ درت شوربه، درت حميص، بوراك لولادي، وتليتي اليوم النصفيه. malgré عندي problème، راني بعيدة على وليداتي، بصح ما نفوتوش العادات والتقاليد نتاعنا. عادات والتقاليد نتاعنا، امهاتنا وجدودنا، كنا في النصفيه و27 نطيبوا حاجة تاع العجين. alors وليداتي خيروا تليتلي وانا راني نطيب لهم في تليتلي عمري تليتلي. درت شوربه، درت حميص، درت كسره ودرت بوراك، والحمد لله. ربي معك، امين خويا امين. واش كاش حفلات بعد العيد؟ على بالي تقولي سامي راكي مرضنا تهضري على الحفلات. كاش حفلات ورا العيد؟ كاش مجيه l'Europe؟ C'est la tradition des شاويه، exactement. Les traditions انا ماشيش نقطعهم، التقاليد اللي كبرنا عليهم نبغي نبقى فيهم، ما نبغيش نبدل. تربينا على هذه التقاليد نبقى فيهم. voilà لوليداتي حتى هما يكبروا يتزوجوا، حتى ما يعرفوا باللي voilà هاد التقاليد تاعنا، العيادة تاعنا، voilà هاد الصوالح. كيفاش طلعتي؟ وين نطلع اختي؟ فوق الضالة. نصفيه البارح، وين نصفيه؟ الليلة النصفيه البارح، بصح النص هو اليوم. نصفي على بالي البارح، انا البارح كنت مع ال carrelage madame، شكون يشيل ال carrelage ويطلعوا، كنت مع الدار تاعي وركبت les plinthes. الله غالب، يد وحده ما تصفق مدام، هذه هي. لا لا، اليوم 16، معليش اختي، حسبوها نصفيه، سكتوا عليا حوج. خو هاد العريان هذا اللي كومونتي من جاني، الله يحفظ الله يستر، مشي تلعب عليا. حنا اليوم 16، معليش اختي، انا نتبع الجزائر. اختي هذا اللي راه ينشر لي في الدلاع شكون؟ عايشه راني حله الطاقة وراني عروقات، صافي واحد الدوش الصباح وجاي طيبة لا بالقطارة. يا خلايا، شي هاد الحية، شي هاد الحية دي اللي طايحة علينا. هذا او اسباني يا اختي، مازال سمحوا لي البنات، خلوه البنات، الله غالب من قبيل انا نبلوكي من قبيل، قسما بالله مانيش عارفه من يخرج لي، je sais pas، بالك تيك توك بالك راه تشيطن، راهو يبعث لنا في الشواطين باش ينقض علينا لوضو. ما تشوفوش فيه البنات، ما تشوفوش، ديريني modérateur. هاكي حسونه زيتونه، روحي انا اختك، روحي بلوكي اختي. وراح كيفاش ندير لكم دركا؟ ندير انا دركا modérateur، نسيت. حي مين ندير كان modérateur دركا؟ يا راحت لي، عندي وقت ما درتش modérateur. اختي سمحي لي، السنة عند قشر الثوم، صبري ديريني، عييت نلقى كيفاش ندير modérateur، كيفاش ندير modérateur، راحت لي. هاني لقيتها. هاك روحي اختي بلوكيهولي، انا اختك بلوكيهولي شانل. يا شانل ما كاينش دارتي لي abonné، روحي نحيك، روحي نحيك، انا ما نتولاش. نشوف بزاف ناس يتولهوا السام دايرة abonné ولا مش دايرة، انا direct درت لها modérateur. يا شانل يهديك ربي، ديري لي abonné، ديري لي abonné درك بالذات نحوس عليك، ديري لي abonné شانل. مسكينه سويفاتني شانل، خلاص سويفاتني البنات، سويفاتني شانل. يا درتك انا، وين درتيني شانل؟ ديريني راني درت، بصح نحوش دابا نبلوكي يخرج، نبلوكي يخرج، نبلوكي يخرج، ما فهمتش يا اختي من هو خارج لي، ما فهمتش. بلوكي غير ابقى حاكمه غير هذاك بلوكي لي انا اختك، دعوه الخير في هذا النهار. روحي الله يعطيك ما تتمناي اختي العزيزة، روحي بلوكي لي جد باباه الكلب. ما يسواش. ديريني هاني درت هذه شانيل، هاي طير فيه، هاي طير فيه، طيري اختي من تلقاي طيري له الرقبه، طيري طيري. سناو ندير الثوم في الحميص نتاعي. سناوني راهي نرحي في الثوم، راني جاية. الكسرة طابت من هيه. ناوي المرق، المرق يا صاحبتي، المرق بهذه. شوفوا راه تقلى، الله الله، شوف تقلى. دركا نمرقو، نروح نجيب تليتلي. voilà ندير زيت زيتون. في الحميص زيت زيتون، الملح درتلو، ونغلق عليه هذا. حركو مليح، نغلق عليه يطيب اللحم نتاع تليتلي. نغلق عليه، ندير الساعة. نديرو 20 minutes. Voilà. Hop كملت من الحميص، الثوم نحيها، نزيد مازالت القريصه تاع وليدي. القريصه تاع وليدي يوسف نديرها له. ارواحي تبرادي. والله غير حرام عليك. اخ، ارواحي خلاص، ارواحي ساميه. جري bloquer. واش نبلوكي؟ واش صرا؟ واش كان؟ واش كان؟ واش كان؟ واش كان؟ واش كان؟ واش كان؟ اجري bloquer، اجري، ارواحي، اجري. واش نبلوك؟ واش هو؟ والله حرام، لا حول ولا حول، حرام عليك التفراج يا خا. وصرا؟ لا حول ولا التفراج. ساميه، حسبنا الله ونعم الوكيل. واش كان؟ واش كان؟ استني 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 استني. واش كان؟ واش كان؟ هذا هاني مبلوكي في من قبل، اني حطيت وحده تبلوكي تبلوكي. سامية انقذينا. واش كان؟ واش كان؟ قولوا لي البنات، واش صرا؟ واش صرا؟ احكوا. ما درتيش، ما حبش يتبلوكا. ما درتينيش، ما حب، ما درتي، ما درتيش، ما درتكش. راهو طغى في ال live. قولي والله هاني حطيتك. خلايا راني درتك modérateur. خلايا انا ما درتكش ajouter، راني اجوتيتك. واقيل ما عندكش بزاف. شكون يديرها البنات؟ تبلوكيه، c'est un robot. ديريني، روحي اختي bloquer، انا اختك، روحي bloquer عليا هذا الزباله. بلوكيها، bloquer اختي، هاني درتك، روحي bloquer اختي، bloquer، bloquer عليا، bloquer، انا اختك. والله لا شفتو، والله ما تولهت. كنت ندير، ديريني، راني درت لهنا الطفله. بلوكيها، انا اختك، الله يرضى عليك، بلوكيه بلوكيه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هاي تبلوكي فيه الأخت. هاي طابت الخامسة. دركا القريصة تاع يوسف، هذا مكان تعجني. كملت كملت يا اخي. c'est un robot، ما على باليش انا، je sais pas moi، ما نعرفوش انا، ما على بالي. c'est un robot، je sais pas. كيفاش كيلتي؟ والله ما كيلت، عيني ميزاني، ما كيلتش. hop، الحميص تاعي ça y est طاب البنات، الحميص تاعي طاب. دروكا نروح نفورمي البوراك. نجيب الساعة حي حقا، نجيب تليتلي الشومي نديرو في الماء سخون، نجيب تليتلي نديرو كامل في الماء سخون باش نفورو. هذه قريصه وليدي. دي قريصه وليدي العزيز، قريصه الحبيب. راح نجيب تليتلي خواتاتي. شوفوا تليتلي، شوفوا كيفاش ندير له البنات. نروح نجيب برمه d'abord نغلي الماء، نجيب برمه نغلي الماء bien comme il faut، ندير فيها شوية تاع الملح. هذا ها هو الحميص، الحميص كمل، ها هو كده. نديرو نحطو هنايا، نجيب البرمة نحط الماء يغلي، نحط الماء يغلي. نشعل النار. en même temps هذا يوجد، و en même temps انايا نفورمي البوراك تاعي و ça y est والسلام، وكملت وخلاص. ودوكا راح نخرج، راح نسافر bien sûr، عندي سفر. دركا نحط هذا يغلى، ندير له شوية تاع الملح وندير له شوية ديال الزيت، الزيت voilà. نبدل النار، نحطو هنايا وهذا نحطو هنا، نحطو يغلي bien comme il faut شوية الزيت، ومن بعد نقفل عليه ونحط عليه هادو، نخليهم لمدة 8 دقائق البنات. استغلوا مليح. نحط الماء راه يسخن يغلي حتى يولي يغلي، وندير فيه الزيت وندير فيه الملح. بعدو ما يغلي ويكمل نطفي النار ونحط هذا التليتلي هذا، نحطه ونغم عليه ونحسب له مدة 8 دقائق، ومن بعد نروح نبزع له هذاك الماء، ومن بعد نفوروه تفويره وحده، ومن بعد نجمروه عادي. On est bien d'accord؟ Voilà. دوكا نجيبو البوراك مدام سيدتي الفاضله، نجيبو البوراك نديرو لعزيزتي ياك. بصح طلقت مع راجلها رابح. يا تبرادي شوفي في الوصفة واش دخلك الوصفة مدام، الوصفة خلينا من الطلاق والزواج، خلينا رانا في الوصفة اختي، رانا في الوصفه، خلونا في المحتوى اللي انا نهضروا عليه، خلينا من هضره الزواج والطلاق، ماناش في دار الشر، خلينا نهضروا في المفيد. الزواج والطلاق ما نهضروش عليه اختي، حبسي خلاص. شو جدكم انا نسيت وانتم نسيتو، انساو الزواج والطلاق، انساو. كيفاش درتي الكسرة؟ شوفوا كسرتي، الله يبارك تبارك الله. هاي كملتها، نصلي للدراري. شوفوا الكسرة تاعي، شوف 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 شوف، ومازالت القريصه راح يطيب. شومي حنايا حنا نسينا يا جدكم، حنا نسينا، رانا راح مقبلين على الصيف، مقبلين على البحر، حنروحوا للبحر، راح خلاص. انا حزنت شوية جدكم على ديك وانا نقول على راه يحكم لكم القلب والريه والسكر والمصران او ست برادي. ما تنساوش، ما تنساوش، انا نسيت مدام، انا نسيت، وانا انني اعيش الحياة والحياة تستمر، وراني نطيب وفرحانه وكاع كاع راني فرحانة. او تمثلي تخميلي في هذه الزوجات ولا طلقتها. انا قريب كاع راح ندير العرس، حنتزوج انا كاع. مازال تخمموا لي في سامية، طلقتي سامية، تستمر الحياة، ça y est c'est fini، ça y est خلاص، on a passé à autre chose، خلاص c'est bon. او انا بديت معاكم حياة جديدة ودار جديدة، ما زلتوا تفكروني في الماضي. نبقى دائما انا مربوطة انا في فرد محتوى سامية وطريقها. ça y est ça y est ça y est البنات نساو خلاص، راح نعيدو ونديرو كاطوات جدد، حنشري حوايج جدد وتستمر الحياة، حنديرو البوراك خلاص. هو انا متقبله الوضع وفايته وماشية و ça y est، انا ما نقدرش نبقى نرمرم في حاجة طول عمري وانا نهضر عليها، non لا استطيع انايا. راح نديرو البوراك مدام. صحة فطورك، واش طيبتي اليوم؟ واش درتي؟ خلينا في نفس ال sujet اللي رانا فيه اللي هو الطياب. خلينا طلقت زوجت ça ne regarde pas، خلينا في الحاجة الايجابية مدام. طيب شوفي انا خويتك راح ندير البوراك، حندير البوراك صاحبتي. البوراكو، هل البوراك يستاهل باش نهضروا في sujet تاع الطلاق في وسط البوراك مدام؟ قولي لي برك، البوراك يستاهل باش نهضروا في وسطو على الطلاق؟ هل يجوز؟ هذه نسقسي عليها امام، هذه نسقسي عليها امام. هل كي نكونوا في وصفة البوراك هل يجوز ان نتكلم في الطلاق؟ هل يجوز؟ لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز يا مدام. لازم حنا نديرو في البوراك un exemple، نهضروا على الطاجين الحلو، نهضروا على الكاطو. الله يبارك، العام اللي فات دارونا الهلال، السنة دارونا الحلزون. نعلبوه اللي راه النهار طول اخترعنا في هذا الفليمو الجدد، هبلونا. ما يسواوش. Voilà madame، هنا راني معاك. راني باغية نفخسيها البنات، نفخسيها triangle، triangle. استناو نشوف كيفاش يديروا لهنا triangle. بوراك triangle، راحت لي هذيك الدويره هذيك كيفاش نفورميها. بوراك triangle، استناو كيفاش يقولوا؟ بوراك مثلثة، بوراك مثلث، مثلثات صغيرة. ديري لي مدام كيفاش ديري مثلثات صغيرة. هاي طريقه التشكيل، voilà bravo bravo، طريقه التشكيل. سمبوسة هي بالذات نديروها سمبوسات، سمبوسات. حلاتو على النص اهي مدام. OK. OK, d'accord, OK, voilà, bravo. Hop, هذا نلوي هكا. OK, bravo. ولا نحطها في الشوكة الاولى. اها هاك. OK, ومن بعد نجيب المثلث هذا هنا الاول. OK madame, ندير كيما راكي تقولي. نسمع الراي, انا ناخذ الراي. ملي كنت صغيرة وانا ناخذ الراي، حتى انا كبرت وانا ما زلت ناخذ في الراي، ناخذ في الدق وناخذ في الراي. ها اها اها اواه مدام، الدويره تاعك فالصه، ومشي مشي عليا انت، دويرتك فالصه. هيا نشوفوا الدويرات هادو. هيا عاودي لي madame. Non, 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 الدويره دارتها فالصو. نحي نحي، bloquer. شكون ثاني اللي مبلوكي؟ حوجي دارتها هنا في النص. راحت لي ديك الدويره تاع الاخر. ها la même chose خوتي، كامل دوروه نفس الدويره. علاش غير انا ما عرفتش؟ كامل قالك امنت بالله وكذبت بصري. حبيبتي، ها اها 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 سنا تشوفوا دوراتو هكا. هكا مدام، هكا هكا. شتو داك العريان مازالوا معانا؟ استغفر الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قالت لي كريسه تاع يويو الزين كحل العين. هذاك الماء راه قريب يغلي، هذاك وانا نفورمي هذا البوراك تاعي. بنتي هي تقليه، هي تقليه مدام. ندير له هكا وهكا. هكا وهكا وهكا. هذا هنا نحيه. Voilà, خلاص راني عرفت. نديره لها كيما هكا. هذا نقص له هذا الزايد، نقول له تقليه تقليه في الدار. ورينا نشوفو. وراح نحط bonne question, mais وراح نحطك مدام؟ قولي لي برك، نحطك منا منا ونحطك منا تما وما تشارجاوش. ما نقدر البنات، من قبيل وانا même pas ما درت 100 K تاع تكبيسه. Non, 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 non. البنات البنات، انا نبغي نكون 500 K تاع تكبيس. كبسوا البنات، ياك تكبيس، ياك تكبيس باطل. حوجي انا قلت الو، ما شكون هذا اللي قال لي السلام عليكم؟ خلا يا راجل، انا ما نهضرش. خاوتي طيطوليش، ماشي كي تشوفوني مطلقه قال لك سامية دوك تولي libre وتهضر. راني انسانه سامية كيما كانت متزوجة كيما ايش. لا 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 لا، طيطوليش في ال privé الرجال. سامية راهي عقلية العجايز، راني ما نهدرش خويا العزيز. بعتليش انا نعرفكش، بعتليش انا في ال privé. مهابيل جاب لي ربي توما دايما نحطك في العالمية. عيط لي ما تزكزاكي في عزريني، احسبني راني مازلت متزوجة. لا اقبل. بعد ما يعيط لي واحد ما يحاول يدور بجرتي، ولا واحد ما يحاول يدور بجرتي، يكفيني مسخير ولا عياط وهذاك. Non, non, non. تمسخير الزايد، خاصة الزايده. لا، احترموا نفوسكم نحترمكم، تحترموش نفوسكم تكون في العالمية كاع. Voilà, voilà, voilà. منين ننسي باتنا نتشاوي تحرر نتشاوية شاوية حبيبة، شاوية شاوية العزيزة. صاي سكنتي مازال مانيش في داري، داري مازلت فيها الكوزينة، مازلت فيها ال salle de bain يتخدم، مازلت فيها ال carrelage تاع الصالون، couloir، l'entrée والكوزينه برك. شنابر كملوا ça y est، تهنيت منهم. تليتلي دركا الماء راه يسخن، كوكوطا راهي طيب تاع تليتلي ça y est bien sûr. دركا راهو يطيب تليتلي، يغلى برك هذاك الماء نلوح فيه تليتلي تاعي كما سبق وقلت لكم، والمرقه تاعو راهي طيب، نزيد لها برك من بعد شي بطاطا فرات. المرقه تاعو درت اللحم يطيب، الحميصه طيب، tout va bien الحمد لله يا رب العالمين. الشوربة طابت، الحميص طاب، الكسرة بقات لي تاع يويو، القريصه تاعو ها هي طيب له، ها هي مازالت لي غير شوية برك طيب تاع يوسف، كسرت وليدي صاي. ومن بعد نروحو راح تفوري، انا نلوحو في الماء 8 دقائق ولا والنار تكون طافية bien sûr. نلوحو 8 دقائق في الماء هذاك، تكون فيه شوية ملح وتكون فيه شوية تاع زيت، نطفي بعدو ما يغلي bien، نلوحو 8 دقائق، نصفيه في الكسكاس ونفورو مرة واحدة ونجمرو. وفي وسط الطجمار قبل ما نطفي وهو نخلي فيه شوية تاع المرقه، ندير فيه نص paquet تاع زبدة، قريب نص paquet parce que انا دايرة كيلو، نص paquet تاع زبدة، ونخليه يكمل التجمار تاعو في الفار، ما نجمروش 100%. ميرسي. هاي كبسوا البنات، كبسوا، خي ما نقول لكمش انا كبسوا بزاف خواتاتي، فرحوني. بغيت هكا غير نوصل 500 K زعما، ايا ندير لها capture ونبارطاجيها معاكم في story، زعما الفخر. سامية يوسف صايم؟ لا العزيزة تاعي مازال ماهوش صايم، خاوتو صامو قبلو، مازال ماهوش صايم. خاوتو في الوقت هذا كانوا déjà صايمين. السنة كنت راح نجرب له، مانيش معاه، نجرب له وليدي العام الجاي. غريت بيا يا اليمنى. الو. عمري. Devine واش طيبت لك اليوم؟ كيف؟ واش طيبت لك اليوم سيليا؟ شباك. ها؟ شباك. قلت لك devine واش طيبت لك اليوم؟ Devine qu'est-ce que j'ai fait aujourd'hui pour manger. T'as fait تليتلي. تليتلي يا عمري، يا عمري الزين. C'est moi beaucoup de œufs. واش ندير لك les œufs؟ شرشمي انتي تما في الدار، ديري انتي تما البيض، ديري. Oui, je suis à la maison. Bah oui ديري في الدار، ودرت لك البوراك بصح انتي اللي تقليه. Ah oui, fais des briques aussi. Bah oui اني درت لك les briques بنتي، درت كيما الخطرة اللي فات يا خي. Oui, je suis contente. T'es contente يا عمري الكبده تاعي، يا عمري قريب بنتي تجي عندي. Oui. يا خي يا عمري. Oui. يا عمري الكبده تاعي، bisous الحبيبة. تهلاي في روحك ماما، روح يا حبيبتي، bye bye، تهلاي في روحك. تشاو تشاو حبيبه، تشاو كبده. قلت لها عمري واش طيب لي؟ قالت لي تليتلي. عرفتها parce que عرفتها، انا عارفها. بنتي تموت على التليتلي البنات، تموت بنتي على التليتلي، تموت تموت بنتي على التليتلي. قالت لي je suis contente. مسكينه الكبده فلوسه تاعي مسكينه، تقرا تروح الماكلة ما كانش. يا عمري يا عمري، خاه نعوض ولادي باذن الله. حوج خاه هذاك العام كيفاه فات عليا، mais معليش. هاي الكسرة تاع وليدي، هاي الكسرة تاع يوسف. يا عمري يا عمري يا عمري، الكسرة تاع وليدي، كسرة تاع وليدي. استناو نحي الطاجين نطفي عليه. ايوا دوكا نديرهم لها هكا بوراكات بوراكات بوراكات. الماء راه قريب يولي يغلي، مازال ماهوش يغلي. شفتوا البنات كي قلتوا لي علاه درتي تليتلي، كي قلت لها ماما تخيلي واش طيبت لك، هذه الهضرة نقولها لها غير كي نطيب لها تليتلي. قالت لي ماما تليتلي، تموت تموت بنتي على تليتلي. كي قلت لها les feuilles de brick قالت لي je suis contente maman. اهلين مهبولة الطبخ، اهلين شاف ياسمين. قالت لي ماما je suis contente. سمعتوها mais قالت لي ماما je suis contente؟ سمعتوها البنات mais قالت لي ماما je suis contente ou pas؟ هذه يجوني التليفونات اللي ما نعرفهمش. سمعتوها mais قالت لي ماما je suis contente؟ ouais شتو يا عمري يا عمري، الكبده تاعي حبيبتي مسكينه، خلي تقرا تروح اليوم تلقى الماكلة. حوتش البارح خلصت لها الماكلة ما قالتليش عمري مسكينه، ما قالتليش البارح. قلت لها ماما، عيطت لها في الفطور قلت لها ماما فطرتي؟ خا قالت لي ماما درت فريت وسلطة. ما خا شحال بكيت البارح الشومي. اليوم 8 تاع الصباح ربي رحت شريت اللحم يا الشومي. وانا ما وخلصت لها ما قالتليش، ما قالتليش ماما خلصت الماكلة. اليوم طيبت لها كوكوطه تاع الشوربة، كوكوط تاع الشوربة. من بعد نقول لها كيفاش ديرها في الفريجيدير. يا خلايا واحد العبد عيط لي كي كوبيت قال لي او يخا يخا على او c'est quoi ça اوا. سامية tu es belle personne، نحبك بزاف يا عمري. les aventures de غاتيبه يا عمري، ربي يهنيك ويفرحك ويحبب ربي ان شاء الله، حببك ربي في الجنة ان شاء الله يا ربي عزيزه، ربي يهنيك ان شاء الله. ورينا كيفاش درتيه مثلث. دوك نجيبك منه، دوك نجيبك منه ونوريك. هزيتو دركا وكان في اليوتيوب اختي، وكان في اليوتيوب حوجي انا هذا وين شفتو في اليوتيوب. اروحي نجيبك منه دوكا. كيفاه نجيبك انايا؟ راح ديري لي خدمة طويلة. سيليا ايه يا خا درت يدي في شعري حوج. استناي تشوفي نشل اليديه افوق درت يدي في راسي. صرصور قلت البارح عيطي لي واحد الستوت هذا. الماء راه يبدا يغلي، يسميوني هكا نطفيه وندير تليتلي هكا لمدة 8 دقائق ونصفيه. نديرو هكا في الماء، بدا راهي في الساعة راهي 59 و8 دقائق. دقائق ندير عليه او طافية او طافي البنات، راه طافي. ها نروح ندير لك كيفاش راني شفتو يديروا فيه. هذا وين في اليوتيوب، ها كي تشوف. درت هنايا لا شوية، درت غير حبيبه تاع بطاطا و viande hachée، fromage، معدنوس، نستناو نغسل يديا. باش تشوفي. ها هي درت هكا. هكا هكا هكا، وهذا التالي نقلعو غير هكا. بصحتكم، الله يسلمك حبيبه. ندير لها تخبي في ال congélateur ولا ندير لها بالفيلم مليح، نخليها كل نهار تقلي، كل نهار تقلي شوية. او قريب نكمل. ونغسل هاد المقيله. هذاك هو الاخر 8 دقائق برك نصفيه الاخر تاعي. كوكوطه هاي قريب طيب لي المرقه. هاني درت لكم اليوم كامل في الطياب في المنزل مع الشقا. voilà درت لها ليه البوراك. واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة. خليني ندير لها بزاف بزاف. باش تبقى لي قلت لكم الحين نفورو في نجمع راسي، ما نديرو ما والو، ما نكسر راسي، ما نقليه ما والو، نقص على روحي التعب. voilà تبقى لي لهنا حبر حشوه، تحبر بوراكه خلاص، ونغسل المقله وصاي. يا داك ولا يصبع، يا بلوكي وها تبرادي، يا تبرادي هذاك فاش ولا ها جا خلايا يا يما دوك البخايص، يا يما دوك البخايص في رمضان، يا ربي السلامة. هذا مشروبو هذا عبد راه يدير فيها بالعاني. خلاص هذه التالية البنات، هذه التالية وتغسل المقله، c'est bon. voilà هذه هي التالية، c'est bon. المقله hop، المقله تتغسل باش ما يبقى لي حتى معون. كي نخرج دركا نروح نسافر، راح نروح نشري carrelage. OK حباباتي، كي نجي ومن بعد نروح ندي لولادي ياكلوا، نزيد encore ندير 50 كيلومتر، ومن بعد كي نجي هنا للدار ما نتعبش، ما نتعبش. voilà نغسل المقله البنات، قلبي كلاني انا، قلبي ياكلني ميتاك، صبروني نغسل المقله هكا نطبقها باش ما يبقاش خاص الماعن. hop باش نصفي التليتي تاعي ونفورو، والحمد لله يا رب العالمين. نجمرو 100%. خليه. Voilà، هاني درتو، الحمد لله. غسلتها المقله تاعي، كملت خواتاتي الزينات، راكم شفتوا كملنا معكم نهار الحش. ودرت حبه بطاطا، شوية تاع viande hachée، شوية تاع بصل، ملح، فلفل كحل، شوية تاع معدنوس، عمرته بالفرماج وتحيا الحياه. هذا هو الحشو تاعي، tout court، tout simple et voilà. دركا واش راح ندير؟ هذا نرجعو d'abord، نجيب الفيلم، الفيلم واقيلا هنايا، papier aluminium، الفيلم من تحت نفيلميه، ندير الفيلم ونخبي لهم كامل. نخبي لهم كامل نحي هذا يديرونجيني. نخبي لهم كامل البوراك هنايا، نديرو هنا. هي تقليه كيما مالفا. درت لها هنا 6 7 8 9 10. أنا ندير غير زوج برك كنذوقهم، غير زوج برك كنذوقهم. نعت لها كيفاش دير وتقلي كل نهار تروح من l'école. Voilà. تلتلي تلتلي راه في البرمة. اهلين شاف صابرينا. Voilà، كملت البوراك، كملتو لحمي طاب، صاي تهنيت. دركا نكمل غير تليتلي ونتكل على ربي، نلوح ميها باردة هكا على لحمي vite vite ونخرج نروح، راح نسافر. دركا راهي 11 دقيقة، hop نجيبو تليتلي كيما راكم تشوفوا، نروحو bien نديروه. الحبة تاعو راهي الله الله. نروح نسقي كامل، نصفيه ونفورو تفويره وحده وتحيا الحياة. Hop. في 7 دقائق. سواتيد قالت لي ديري لي البيض، سنين نديرها البيض لهنا تروح retard، ما يكفيهاش الوقت باش دير البيض، كون ندير لها لهنا البيض مسكينه، خليني نشرشمها تاكل. لها كل واحد ندير له زوج. خلينا نطيبها كل واحد ندير له زوج، كل واحد ندير له زوج هكا. خليهم ياكلوا البيض. خلاص دوكا نفور et c'est bon الحالات. تليتلي تاعي راهو الهيت ينشف يستقطر مليح من هذاك الماء اللي كان فيه. نفورو تفويره وحده، ندير له شوية تاع زبدة ونجمرو. Alors دركا نجيبو الكسرة، نجيبو الكسرة bien sûr ونقصوها. Eh oui نقصوها للدراري، نزيدو نقصوهم الكسرة parce que ندي معايا درك بعد الماكلة. انايا كي نسافر من ثم ندير نفس الطريق اللي هي تنفوت عندهم، ما نضلش نجي هنا صافي يدي لي الوقت بزاف. دركا كسرت يوسف، تبقى كسرت يوسف. كسرت وليدي تبقى كسرت وليدي، وندير لهم لهنا الكسرة. ندير هنا شوية في ال congélateur لاني في ال week-end مانيش راح نقعد، وندير لوليداتي يديروا في ال congélateur. هذه الكسرة الاولى، نزيد لهم الكسرة الثانية. نزيد لهم الكسرة ونزيد لهم الكسرة ال troisième. هذه تاع يويو السقرونه. ونزيد لهم bien sûr الكسرة troisième، نقولها ديرها في ال congélateur، ديرها كل كسره في sachet باش تجيها سهلة، ديرها في ال congélateur بالك تتعب مسكينه. كل وحده نتفاو ça y est، كل وحده نخبيها لها في sachet باش تعرف يجبدوا بالوحدة من ال congélateur وياكلوا وليداتي. Voilà ها وقتي الحمد لله. كل ربعة في sachet، كل خمسة في sachet. باش ما تسهل عليها. زوج ثلاثة أربعة هادو كسرة. هادو زوج هادو أربعة. وهذه التالية انا نقاردي زوج بزايد عليا. المهم هادو تاع اليوم ياكلوا اليوم الخميس والجمعة والسبت والحد يكتب الله. نهار اثنين نديلهم لاني في ال week-end مانيش راح نقعد، نديرلهم هكا. نخرج عليها voilà. انا تاوعي خليهم بعد نجي نديرهم. Voilà الحمد لله. تاوعي نحطهم هنا نغطي عليهم ونصور. Voilà. الاخرى تاعي طيب ويفور. تليتلي تاعي ها شوفوا البنات، شوف يجي كل حبه وحدها، يجي هبل. اقسم بالله جربوا الطريقة هذه، اقسم بالله غير تعودوا كاع. انا ما نهاوي جات نعود ندير كيما نتيا. يطيب لكم بالخف، ما يشد لكمش الوقت، يجيكم بنين وكاع كلش. Voilà خواتاتي الزينات، نغسلو هذا الموس وهذا البقيقه. Voilà و même temps البيض هذاك يتشرشم لولادي. عاودي الطريقه، احكمي الماء غليه غليه bien يولي يغلي، ديري فيه الملح، ديري فيه شوية تاع الزيت، خليه يغلي، طفي عليه، ديري فيه تليتلي هكذاك. شوفي تليتلي ما ديري له لا زيت لا ملح، ما ديري له والو، ديري كيما راه، لوحيه في الماء هذاك وهو طافي، خليه 8 دقائق قد قد وغمي عليه. كي تكملي روحي صفيه وشلي هذيك البرمة لوحي عليه، لازم يتنحلو كاع دوك الباه هذاك تاعو. ومن بعد فورية تفويره وحده، سنان نغلق عليه مليح، نفورو تفويره وحده، تفويره وحده وجمري وردي ليه بالخبر، يجي كل حبه وحدها، يجي كيهبل يهبل. الحميص تاعي ها، الحميص تاعي غير من بعد نحطو، نزيدلو شوية زيت زيتون. ها الحميص تاعي، البوراك تاعي واجد، الكسرة تاعي طايبه، الشوربة تاعي طايبه، خص غير سلطة c'est tout. ومن بعد دركا نعدل شعري. يا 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 يا. شعري راهو داخل في بعضها. خي normal حنا كامل في رمضان يدخلوا، خي نتوما ثاني شعوركم يدخلوا في بعضهم البنات. لي ديواتي كوكوطي راهي تصفر، معناتها تلي تلي طاب طاب طاب. أوب. نحل الكوكوطه، نزيد لها غير زوج حبيبات تاع بطاطا c'est tout، راه مخبل كيما تاعي normal. خلي يجيو لهنا كي ينتقدوني الثانية شعرك طالع في السما، شفتو la teinte كي هبط لي، معناتها شعري طوال. ربي يقدرك ويقويك. Merci beaucoup. دا قريب راح ديروا لي 200 K تاع تكبيس، زيدوا كبسوا البنات. كنتاش ديري الزبدة؟ الزبدة نحطو يتجمر، فهمتي؟ نحطو يتجمر، كي تشوفيه باللي راه presque، راه presque، طفي عليه مدام وديري له الزبدة، حركي bien، غميه وروحي خرجي مدام، روحي لارياش، روحي السوق سوقي، روحي نمي النميمة مع جيرانك، ديري واش تحبي، فهمتي؟ هذه دارك مش داري. واش لون الصبيغه؟ موكا. ماهيش داري، ماهيش. دركا نلوح حبيبه تاع بطاطا، زوج حبيبات ولادي يبغوهم، وتحلى الحياة. كملنا الكسرة، كملنا الحميص، درنا quand même 6 كسرات، كملنا الكسرة، كملنا الحميص، كملنا الشريبة، كملنا البوراك، on a tout fini. دركا il nous reste juste التليتلي، نوجد كل شيء في كيكوتي، وين راح في البرمة، برمة نديرهم في البرمة، نديرهم في البرمة. الحميص ماشي الحميص، الحميص normal، الحميص حميص حبيبتي عادي. Recette de sauce، البصله، الثوم، الطميطمات، ملح في راس الحانوت، فلفل الكحل، الحميصه، طماطم مصبره، اللحم قلي قلي مرقي. راح ندير فيها زوج حبات تاع بطاطا parce que ولادي يبغوا، sinon حميصه جمري c'est tout. كانوا لي يصفيو كيجيو يجمروا، انا ما نصفيش، نبغي ما نصفيش، ما parce que انا نرحي البصل لو كان اللسان برك. طيب هذا برك صاي ونجمر البنات، صاي كملت كلشي راه طايب، كلشي راه bien. لا جاب لي ربي راه شوي مسوس، نزيد له قطش حتى ديال الملح، قطش. يا طومة طومة واش درت فيا، يا طومة طومة واش دايرت فيا، كوبيت لي تليفونه يا طومة الله لا يتربحك، طومة ويا طومة الله لا يتربحك يا طومة. هذه دارك بنتي، خاطي داري، خاطي داري مدام، خاطي. يا طيمة يا طومة يا ولد فطومة، واش راح تطيبي اليوم؟ هاي قلتي واش راح تطيبي اليوم؟ هذا وين نطي مدامة؟ هذا وين نطية؟ سمية هذه الدار زولا، وين زولا؟ وين زولا هذه؟ خلايا ثاني، وشكون زولا هذه؟ يا بنت الحومه يا فطومه، والله هذا طومه، طوماس زعما، طوماس يقول طومه. سامية لو كان يقول لك راجلك رجعي ما نرجعش، هاني جاوبتك مدام. زهره، نا مش دار زهره، دار صاحبتنا وحده. او مسلاني نوغي ضرايا، متسلاني نوغي ضرايا يتفلو ليق الدقديق. شاويه هذه دارك جديده؟ لا مش داري، دروك راني رايحه لداري نكمل برك بطاطا طيب وتليتلي فور، نجمرو شويه برك ونروح. صاي شعرها مشعطط من الكوزينه، هي تقول لها واش راح طيبي، والله العظيم اني مشعطه، ماكش تشوفي فيا شعري طالع في السما والعروقات تشرشر. تفرحيني كي نشوفك فرحانه يا عمر، يا عمر عمرك معناتها الانسان اللي يكون فرحان كيشوف خوه فرحان، ويا يا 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 يا. كنت نبلوكي واحد واقي البلوكات وهذه، استغفر الله البنات، واقي نكوبي ال live، غلبت من الهضره انايا. نقدروا نكملوا ال live بدون ما نهضروا البنات، انا غلبت. درتي بوتوكس؟ non ça fait longtemps. اي البنات نقدروا غلبت من الهضره، هضرت بزاف، ريقي شحط. نكوبي ال live ونعاود لكم شويه normal. المهم خلينا معاك، non خلي دوك كي نبدا نفور نعاود لكم. والله غلبت على بالك، انا غلبت من الهضره يا تبرادي مصباح ربي وانا نهضر. نخليكم خواتاتي الزينات. Tu fais peur زينب، mais ça m'étonne pas de toi. عدو المرأة هي المرأة، تجيني زين كان جاني زين ومعليش. زينب تقول لي tu fais peur، واش غنقول لك؟ غيارة مبعرة ميتة، واش راح نقول لك زعما؟ واش راح هضري ولا خبطي راسك في الحيط parce que tu cries trop. والله الناس يحسبوني je crie، انا هكا نهضر، انا هكا نهضر. ال problème تاعي. صباح وانت واقفه، ريحي. وزيد دوكا راح خارجه. صعدوا المرأة هي المرأة. والله قالت لها ديري. شوفي، des fois والله لا يظلموك بدون ما ديري لهم والو. تي حاكمه قدرك، حاكمه قدرك، سبحان الله. وحده tu fais peur. هي اختي معليش، ديري les captures ورقدي بيا بنا اولادك في الليل، وريهم، قولي لهم شوفوا، قولي لهم ديروا dodo ولا نعيط لكم البع وسامي. اوه، ديري لهم هكا، ديري لي هكا، ديري لي هكا capture، هكا ديري لي capture هكا وخوفي بهم ولادك في الليل. واش عندي لك؟ ها ورينا الدار، خاطي داري. ها واش راح، واش حاب يقول؟ ورينا الكسره خرجت ما شفتهاش. تبرادي. عاودي، عاودي ال live. دوك نسجل لكم ال live ونعاودو لكم. كسره صاي، كسره قسمتها، خرجت تكبل. bien sûr بقات شوية تاعي، زوج برك تاعيها من هنايا نوريك. هادو الزوج هادو تاعي. ها ثلاثة تاع ولادي قسمتهم وصاي. ما بصاشيات كيما راكي تشوفي فيه، ما بصاشيات. البنات انا نخليكم حباباتي، والله حابة نقعد، حابة نقعد والله. دركا واش راح ندير؟ يطيب البطاطا ومن بعد غير راح نجمر البنات. هذا ما كان، راني كملته، ما عندي واش راح نزيد يعني. ياك حباباتي الزينات، تهلاو في رواحكم. بيزوات ليكم كامل على خدودكم، كاع خواتاتي الزينات وكاع بنياتي اللي راهم يتفرجوا. موح، bisou على كل خد وحده فيكم. موح، وبوسه على راس كل وحده ام تاعنا، كيما نقولوا في بلاصة الام تاعنا. بوسه على هنا على الراس، على كل وحده كبيرة علينا راهي لهنا تتفرج فينا في هذا ال live. ياك هيا صحة فطوركم، وبالك من بعد نصور لكم، نحط لكم في ال story. OK حباباتي، غربت ولا غير غربت، درت ال live اليوم طويل. بوسه ليك حبيبتي الزينه. هيا مع السلامة اخواتاتي.